ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوريات الخمسة الكبرى. نسيتو، اي برا يلعب. ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوري الالماني ولا الدوري الفرنسي؟ لا. بالحق؟ لا. joueur من السعودية برا، متأكد. ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوري الانجليزي. ماهوش في الدوري الانجليزي. ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوري السعودي ولا الامريكي؟ اي امريكا. ها باش نحصروا تو. ال joueur اللي في مخك من الخمسة الكبرى يلعب في الدوري الالماني. ال joueur اللي في مخك في الدوري الامريكي؟ اي. برشلوني، عرفته يا ولدي، عرفته، هذا كتالوني يمشي طول امريكا برا. ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوري الفرنسي. لا. بقى الايطالي معناها. امشي امشي. ال joueur اللي في مخك يلعب في ال défense، يلعب معناها arrière ولا في l'axe، في l'axe معناها. ريت كنت طايح جوردي البا يظهر اللي خمم فيه. معناها يلعب arrière ولا في l'axe، واحد فيهم الزوز. لا. ما بالحق ما شو ما يلزم علاه تسال فيا مالا برا. ال joueur اللي في مخك يلعب في الدوري الايطالي. الدوري الايطالي. يا سلام. ال joueur اللي في مخك يلعب في الوسط.